حبيت أشكركم، الناس اللي أعرفهم واللي ما أعرفهم، على كلمة الحق اللي قاعد تقال بكل مكان عني بسبب الهجمة الأخيرة أو الهجمات الأخيرة إن صح التعبير. أني ممنونة جدا، وإذا كانت عندي استفادة من الوسط الرياضي اللي اشتغلت بيه لمدة أكثر من 20 سنة فهي كلمة الحق فقط، وبعمري ما انتفعت ولا بدولار واحد. والناس اللي يشتغلون وياي يعرفون أني أصلا كنت أصرف من جيبي خدمة للمنتخب الوطني ودعما لهم، للرياضة بصورة عامة. فجزيل الشكر لكم. أني تعرفوني ما أحب أخوض بهذه الأمور نهائيا، ولا أحب أحكي عن أي شي صار، باعتبار أنه أنتو أصلا عارفين، وأني مو من هواة السجالات على ال social media. أني إنسانة يعني أحب أشتغل شغلي وخلاص، ما أطلع خارج النطاق ولا حتى بدفاع عن نفسي. الحمد لله لقيت هواي ناس تدافع. فحبيت أبشركم إنه أني ردي راح يكون بالقضاء فقط. البارحة رفعت قضايا ببلجيكا رسمية، ووكلت محامي، وكذلك بالعراق. فهذا ردي الوحيد، لأنه أني أعتذر، ما أحب أنزل لمستويات أني صعب أتعامل وياها، وما أحبكم أنتو تشوفوني بصورة أخرى أنتو ما متعودين. أكو شي.